يوم تاني ونظرة تانية جاية تجرح فيا تاني، ليه بيبصولي أنا مش فاهم، أنا شبه سامع كل أفكارهم تملي في بالي، وبإحساسي أنا ربي العالم، وأنا مش هسيب فرصة لحد يكسرني، ولا هتهزم وضعف قوي، لو أقع هقوم تاني الله يقدرني، أنا عارف إني أنا قوي. لما بسمع كلام يجرحني بقول كمان أنا مش هتأثر، مش هتأثر مهما كان، أنا مش خايف أتشاف، أنا مش آسف إن أنا مش آسف إني أنا. انت جايبها من جوه.